السلام عليكم، مرحبا بكم في الحصة الثالثة من الحصص ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. هاد الحصة غنشوفو كومون كونسترويغ ان طابلو ستاتيستيك، يعني فاش يكون عندي المعطيات كيفاش نجمعهم في الطابلو، كيفاش نكالكولي لي زيفيكتيف، وكيفاش نكالكولي لي فريكونس، وفي الاخر غنشوفو كيفاش نمثل مبيانيا هاد لو كاركتير. بالنسبة للكاركتير شفنا كيما شفنا الحصة اللي فات انه يقدر يكون كاليتاتيف، يقدر يكون كونتيتاتيف، يعني على حساب يعني الطبيعة ديال هاد الكاركتير. وشفنا بأنه في الكاليتاتيف كاينين جوج أنواع، يعني نومينال ولا اوردينال. غادي نشوفو يعني كل كاركتير عنده الميزات ديالو وعنده يعني ان بريزونطاسيون اديكات المميزات ديالو. هنا غادي نبداو بالكاركتير كاليتاتيف نومينال. اشنو قلنا على كاليتاتيف؟ كيما شفنا الحصه اللي فات، يعني ان لي موداليتي تيغال لي مون، يعني ان لي فورم اللي تياخد هذا الكاركتير تيكونوا دي مون. شفنا اكزومبل بحال سيتياسيون فاميليال، يعني لي موداليتي ديالها هي ماريي، سيليباتير، فوف، ديفورسي الى اخره، يعني هادو دي موداليتي ديمون. وان نومينال يعني با دو كلاسمون اونتر لي موداليتي، اونتر لي موداليتي، يعني ان في هاد النومينال ما يمكنش نكلاسي لي موداليتي. اكزومبل، بغيت ندرس اللون ديال الشعر في واحد الساكنه ولا في واحد المجمع سكني. كاين عندي يعني شعر يعني لون اسود، يعني نوار، اشقر، بلوند، بني، بغين، يعني ما يمكنش نكلاسي ما بيناتهم. فهم هنا يعني هذا هو الكاركتير كاليتاتيف نومينال. غنشوفو يعني كانت عندي واحد، الى عطاوني واحد السيري ستاتيستيك اكزومبل آه اكزومبل درنا واحد ليتود سور نديرو لا سيتياسيون فاميليال، سور لا situation familiale dans un lotissement، يعني في واحد الزئة. on a le résultat suivant، يعني حصلت على النتائج التالية. عندي هنا اكزومبل لقيت بأن سيليباتير، ماريي، اكزومبل سيليباتير، veuf، divorcé، célibataire، marié، divorcé، célibataire، veuf، marié، célibataire، marié. يعني لقيت هادو هو الريزلتا، يعني célibataire، marié، و veuf، و ديفورسي. يعني هادو عندي الفاريابل étudié ولا لو كاركتير étudié هو لا سيتياسيون فاميليال. هاد الفاريابل ولا هاد الكاركتير قلنا عليه كاليتاتيف، لان لي موداليتي ديالو تنمثلوها بالاسماء. فهم كاليتاتيف نومينال، ما يمكنش نرتبو ما بين سيليباتير وماري، نقولوا ماري احسن من سيليباتير ولا سيليباتير احسن من ماري، ما يمكنش نرتبو. هذه تتسمى سيري بروت، يعني جمعنا المعلومات مازال ما درناش عليهم ليتيود، يعني مازال هاد المعلومات يعني ما تقاسوش، غير جمعناهم، يعني تتسمى سيري بروت. هنا غادي نحاولوا هاد المعلومات نرتبوهم في واحد الجدول باش تسهل القراءة ديالهم. هاد الجدول
يعني نسميو هنا طابلو ستاتيستيك. غادي نحاولوا نرتبوهم. ترسم جوج ديال الخانات باش تقول الخانه الاولى تنسميها كاركتير. كاركتير، هاد الكاركتير ترمز ليه باكس اي يعني كاركتير. والخانه الثانيه تنسميها ليفيكتيف. ليفيكتيف ترمز ليها بان اي. اشنو تنحط في هاد الكاركتير؟ تنحط لي موداليتي اللي عندي سيليباتير، عندي ماريي، عندي ديفورسي، وعندي فوف. يعني عندي 4 ديال لي موداليتي هما اللي عندي، ما عنديش شي حاجه اكثر من 4. عندي سيليباتير، ماريي، ديفورسي، فوف. فهم هنا ليفيكتيف. اشنو هو ليفيكتيف؟ هو عدد التكرارات، يعني شحال من مره مكرر هاد الموداليتي ديال هاد الكاركتير. يعني خاصني نحسب شحال عندي ديال السيليباتير وكنحطهم هنا. نحسبو شحال عندنا ديال السيليباتير. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يعني السيليباتير عندنا 9. تنجي لهنا تنشوف شحال عندي ديال لي ماري وتنحسب لي ماري. 1 2 3 4 5 6 7. لي ماري عندنا 7. تنجي تنكتب 7. تنجي تنحسب الديفورسي. شحال عندي من ديفورسي؟ عندي 1 عندي 2. نكتب 2. شحال عندي ديال لي فوف؟ عندي 1 عندي 2 حتى هما عندي 2. تنجي لهنا تنحط طوطال. يعني طوطال ترمز ليه بغران ان. وتنحسب شحال عندي في الطوطال. 9 و7 16 18 20. يعني ان تتساوي 20. يعني الطوطال يعني لو نومبر دي بيرسون اللي درنا عليهم ليتيد تساويو 20. يعني درنا ليتيد على 20 بيرسون. فهم؟ هذا هو كيفاش نحط طابلو، يعني كيفاش نحط الكاركتير وكيفاش نحسب ليفيكتيف. غنجيو دابا للفريكونس. فريكونس فريكونس غنرمز ليه ب اف اي فريكونس. اشنو تيساوي ليا الفريكونس؟ فريكونس يعني اف اي تتساوي ان اي يعني ليفيكتيف مقسومة على غران ان اللي هي التوتال. وإلا حسبت بالبورسونتاج يعني بالنسبة المئوية تنضرب في 100. إلا ما حسبتش بالنسبة المئوية متنضربش في 100. تساوي هنا بدلالة النسبة المئوية. يعني هنا تنجي سيليباتير. غنديرو نحددو خانات هنا مازال غنزيدو خانات. السيليباتير غادي نحسبو البورسونتاج ديال السيليباتير. تنشد 9 تنقسمها على 20 وتنضرب في 100. يعني 9 مقسومة على 20 مضروبة في 100 تعطيني 45%. تنجي لهنا بغيت البورسونتاج ولا الفريكونس ديال 7. يعني تنشد 7 تنقسمها على 20 ياك وتنضرب في 100 تتخرج هي 35%. فهم؟ تنجي لهنا تنشد 2 تنقسمها على 20 تنضرب في 100 تخرج هي 10%. هنا تنشد 2 نقسمها على 20 نضرب في 100 هي 10%. هنا تتخرج ليا في الطوطال 100%. الا ما خرجش ليا الطوطال 100% نعرف راه عندي خطأ. الا خرج
الا كانت 3 الارقام ورا الفاصله ولا 4 الارقام وخدمت انا غير بجوج ارقام تخرج هذيك 99.98 ولا فاصله 99% تنحسبها صحيحه. مفهوم. نجيو لهنا غنشوفو كيفاش نحسبو ليفيكتيف كيميلي كرواسون. يعني تنحسب ليفيكتيف اللي هي ان اي تراكم، يكون متراكم متزايد. يعني ليفيكتيف كيميلي كرواسون. اشنا هو ليفيكتيف كيميلي كرواسون؟ هو انني تنبدا بليفيكتيف الاول اللي عندي ها هو 9، تنحط 9 يعني افكتيف، وتنبدا نزيد عليه لي زيفيكتيف الاخرين. يعني 9 زائد 7 شحال تتساوي؟ تتساوي 16. 9 زائد 7 تساوي 16. تنزيد عليها جوج زائد جوج تتساوي 18 زائد جوج تتساوي 20. يعني هاد 16 راه هي 7 زائد 9، هاد 18 هي 9 زائد 7 زائد جوج، ولا نشد هاد 16 نزيد عليها جوج هي 18، 18 نزيد عليها جوج هي 20. عقلوا بان هاد ليفيكتيف كيما الخانه الاخرى تتساوي ليا هي الطوطال، وهاد الخانه الاولى هي الاولى. هذه هي ليفيكتيف كيميلي كرواسون. تنجي لهنا ليفيكتيف كيميلي دي كرواسون، افيكتيف كيميلي دي كرواسون العكس ديال كرواسون. ولكن هنا باش تنبدا بالطوطال. الطوطال شحال عندي 20، وتنبدا النقص ماشي تنزيد. يعني ديك كرواسون تنبدا نقص تناقصي، تنقص من ليفيكتيف. 20 ناقص 9 هي 11 ياك، نقصو 11 نقصو منها 7 هي 4، 4 ناقص جوج هي جوج. يعني هاد القيمة الأخرى تتخرج هي الأخرى، والطوطال تنبدا به هو الأول. هذا هو ليفيكتيف كيميلي ديك كرواسون. هاد القضيه اللي درنا ليفيكتيف ممكن نديروها حتى لي فريكونس. يعني فريكونس حتى هي خدامه. فريكونس كوميلي كرواسون، فريكونس كوميلي دي كرواسون. فريكونس كوميلي كرواسون يعني تنبدا بالفريكونس الاولاني اللي عندي اللي هو 45%، وتنبدا نزيد عليه 45 زائد 35 هي 80%، 80 زائد 10 هي 90، 90 زائد 10 هي 100. ليفيكتيف كومي دي كرواسون يعني نفس القضيه اللي درنا الفريكونس كومي دي كرواسون، نفس القضيه اللي درنا ليفيكتيف. تنبدا بالطوطال اللي هي 100%. هاي عندي 100% الطوطال، وتنبدا النقص من الفريكونس. 100% ناقص 45 هي 55%، 55% ناقص 35 هي 20%، 20% ناقص 10 هي 10%. تلاحظوا دائما القيمة الأخرى هي القيمة الأخرى في الديكرواسون. وفي الكرواسون القيمة الأولى هي القيمة الأولى هي الأولى كرواسون، وفي الديكرواسون الأخرى هي الأخرى. هنا شفنا كيفاش يعني نبريزونطيو ان طابلو ستاتيستيك اللي تيسهل عنا القراءة ديال المعلومات. يعني شفنا كيفاش نحطو الكاركتير، نحطو لي موداليتي، كيفاش نحسب ليفيكتيف اللي هو عدد التكريرات، كيفاش نكالكولي الفريكونس اللي هو ليفيكتيف نقسم على الطوطال نضرب في 100 الا بغيت نحسب البورسونتاج. الا بغيتش نحسب بورسونتاج غتخرج لي انا في الطوطال واحد، يعني 0.45 0.35 0.1 0.1. كيفاش نحسب لي زيفيكتيف كوميلي كرواسون دي كرواسون، كيفاش نحسب لي فريكونس كوميلي كرواسون مع دي كرواسون. غنجيو دابا لبريزونطاسيون غرافيك. بريزونطاسيون غرافيك نحاولوا نديرو واحد بريزونطاسيون غرافيك، يعني التمثيل المبياني. التمثيل المبياني ديال من ديال هاد الكاركتير بالضبط اللي هو كاليتاتيف نومينال. يعني عندي هنا كاليتاتيف نومينال. بالنسبة للتمثيل المبياني عندي نوع محدد اللي هو تيتسمى يعني إما
نبريزونتي بسيكتور، يعني دياغرام اون سيكتور. اشنو هو دياغرام اون سيكتور؟ هو ترسم واحد الدائره. نشوفوا الا بغات ترسم دائره هنا، ترسم دائره شحال فيها من درجه؟ فيها 360 درجه. شوف 360 درجه عندي في الدائره. يعني هنا تنجي خاصني نمثل هادوك لي موداليتي اللي عندي، نمثلهم في الدائره. الا بغيت نمثل، يعني بغيت نحسب يعني الدرجات، تنجي تنشد الفريكونس اللي عندي وتنضربو في يعني الدوغري. يعني اي موداليتي بغيت الدوغري ديالها، الدوغري تساوي يعني فريكونس اف اي فوا 3.6. يعني عندي 360 غنضرب 3.6. ممكن نمثل غير نصف دائره. نصف دائره شحال تنضرب؟ في 1.8، لان نصف دائره المجموع ديالها 180 درجه. نجيو لهنا اكزومبل باش تفهموا مزيان. نرجعوا ليكزومبل اللي عندي. يعني هنا سيليفاتور شحال عندي البورسونتاج ديالو؟ عندي 45%. يعني هاد 45% بشحال غادي نضربها؟ غنضربها في 3.6. يعني تنجي بالنسبه للسيليفاتير، يعني عندي تساوي 45%. يعني مضروبة شحال؟ في 3.6. يعني تساوي شحال؟ تتساوي هنا إلا ضربت في 3.6 غادي تعطيني هي 162 درجة. يعني 162 درجة. نجي لهنا، نجي لماريي، شحال تتساوي؟ هنا ما تنهزش النسبة المئوية، تنهز غير العدد. يعني 35 نضربها في العدد 3.6 شحال تتساوي؟ 126 درجة. 126 درجة. نجي لديفورسي. شحال عندي الفريكونس؟ عندي 0. عندي 10 مضروبة في 3.6 هي 36. وعندي فيف تتساوي شحال؟ 10 مضروبة في 3.6 تتساوي حتى هي 36. وتنجي تنمثل في الا كان عندي الفريكونس، يعني فريكونس كانت عندي ما عنديش بهاد الاعداد. عندي اكزومبل 0.45 0.35 0.1 ما مثلش بالنسبه المئويه، راه تنضرب في 360 باش يخرجوا لي هاد الاعداد. مفهوم؟ بحال في الطابلو كانت عندي ما درتش انا بالنسبه المئويه، درت 0.45 0.35 0.1 صفر. ما ضربتش في هاد 100%. الا ما ضربتش في 100 تنجي لهنا تنضرب في 360، ما نضربش في 3.6. فهم؟ تنجي لهنا وتنبدا نحسب. يعني هنا نحاولوا نمثلو في هاد الدائرة. يعني السيليفاتير عندي 162%. يعني 162 اكزامبل 162 درجة. اكزامبل هذا غتكون ليا السيليفاتير. يعني هنا سيليفاتير ماريي 126 والاخر 126 تكون ليا هادي اكزامبل. وعندي فيف وعندي اكزامبل. نديرو الوان باش تفهمو. عندي هنا سيليفاتير ومن بعد يعني عندي سيليفاتير. هذا باش عندي هنا ماريي
عاد باش عندي ديفورسي، عاد باش عندي هنا فيف، عندي هنا ماري. مفهوم؟ يعني نتمنى تكونوا فهمتوا. و يعني من الاحسن هنا في هاد العلاقه باش ما تغلطوش كاع تشدوا اف اي، ياك، اف اي ونضرب في العدد اللي هو 300، نضرب في 360 باش ما تلفوش. يعني اف اي نضرب في العدد 360 صافي. يعني هنا راه 45%، باش يعني كيما كان اف اي نضرب في العدد 360، 45% فوا العدد 360. يعني باش نحطو العلاقة، يعني باش ما يكونش يعني واحد الخطأ ولا في الكالكول. يعني اف اي فوا 360 اذا كانت عندي دائرة بالنسبة لسيمي سيكتور، يعني كانت عندي نصف دائرة كندير اف فوا 180 درجة. يعني غنحط الفريكونس كانت بحال هنا عندي 45 ياك، وغادي نضربها في الى بغيت نتلف نصف دائرة تنضرب في 180. يعني هي 45 مقسومة على 100 مضروبة في 180. أما بالنسبة كانت عندي دائرة هي 45 مقسومة على 100 مضروبة في 360 صافي. إذا كان عندي بورسونتاج 100 راه تنقسم على 100 عاد باش نضرب إما في 360 إما في 180. نتمنى تكونوا فهمتوا معنا هاد السيونس ديال الكاركتير كاليتاتيف نومينال، كيفاش نحسبوا لي زيفيكتيف، كيفاش نحسبوا لي فريكونس، وكيفاش نمثلوه مبيانين.